لازم نفوز على الهلال هذا الموسم، ما نبي نخسر مثل الموسم الماضي. ساديو ماني، يلا خذ الكرة وسجل. سامحني يا رونالدو. خط الهجوم كله متخاذل، خاصة ساديو ماني. بهالمستوى ما راح نفوز أبدا على الهلال. استنى لحظة، في مثل يقول إذا ما قدرت تفوز عليهم انضم لهم. إذا بروح للهلال وأطلب منهم أني أنتقل لهم. يا شباب أنا تعبت، بروح أنام شوي. غريبة، رونالدو تعب بهالسرعة، مو من عاداته. هاي نيمار، نيمار وراءك وراءك. منو اللي يناديني؟ أنا يا أحمق كريستيانو، شوف وراك يا ثور. كريستيانو، وش تسوي هنا؟ وليش لابس تيشورت فريقنا؟ شوف يا نيمار، أبغى أقول لك شيء. وش تبي؟ شوف يا نيمار، أبغى منك تخبر خيسوس إني أبغى أنتقل للهلال، أبغى ألعب معاكم. تبي تلعب معانا؟ إيه يا نيمار، طفشت من تخاذل ساديو ماني واللاعبين الآخرين، أبغى ألعب معاكم هالموسم ونحقق كل البطولات. شوف يا رونالدو، بصراحة احنا ما نحتاج مهاجمين، عندنا مترو. بس بما انك صديقي، يلا معي عشان نخبر جدي خيسوس. شكرا لك كثير يا نيمار. مين عند الباب؟ انا نيمار يا جدي خيسوس. حسنا ادخل، لكن قبل ما تدخل انت يا المتفرج ليش ما ضغطت على زر ال like بعد؟ يلا اضغط على like واشترك في القناة عشان نشوف نيمار ايش يبي مني. مرحبا يا جدي خيسوس، شوف مين جبت معي. السلام عليكم يا خيسوس. كريستيانو، وش تسوي بقميص الهلال؟ شوف يا جدي خيسوس، رونالدو قال لي انه يبغى ينتقل لنا. نعم يا coach، أبغى ألعب معكم هذا الموسم. مثل ما تعرف أنا هداف الدوري الموسم الماضي، وانتقالي لكم بيكون إضافة كبيرة للفريق، وراح ناخذ دوري أبطال آسيا بسهولة. شوف يا رونالدو، عندي مهاجمين كثيرين، وميترو قدم الموسم الماضي مستوى خارق، ولولا إصابته كنا أخذنا كل البطولات. لكن بعطيك فرصة، يلا نروح للملعب نشوف قدراتك قدام متروفيتش. أخبروني يا شباب في التعليقات إذا كنتم مكاني هل توافقون على قدوم كريستيانو للهلال أو لا، وليش؟